عماتي الرفاعيون والرفاعيات المملوحين والمملوحات الكلام الكويتي اليوم بنتحكى بدوي. الله حيو كلمات كويتية عتيجة عمتي الله حيو ايش معناتها؟ يعني الله يسلمك. هلا ومسهلا. عقب لعقبت لعد ليلك. يلا حيو يعني الله يحييك. وش اخبارك؟ كويس. وشلون من جيت منهم؟ زينين. شلون اللي وراك؟ اي والله الله يراك. شنو طاريك؟ خير كله خير. يلا وشلون الورعان؟ زينين الحمد لله. الحمد لله الحمد لله. شنو معنات باللهجه البدويه بزر؟ صغير ولد لا الكويتين يقولون بزر. طلي خروف صغير. عادل. شنو كلمات عمي بدوي يعلمونا؟ ورع. ها اي ورع. اي صح ورع يعني ولد صغير. ولد الله. شباب يعني. مزيونة حلوة. الله راعي فزعة يعني راعي قومه يعني نخوه. يعاونك يفزع وياك صاحب نخوه يعني يساعدك. هلا هرفي. ها جانا وراح هرفي. راح بدري. بدري راح بكر. راعي واجب يعني يسوي الواجب. الله عقب عقب يعني يبعد. الله عقب. عقب هاي البدوي شنو يعني معناها؟ ولد ولد الله او خوي الله صاحب له صديق. الله اخوه. اليوم هاي كلمات يعني والله قاعد اتذكر عمي بعد اتذكره. عم كاتب لك اكيد بدوي. ضب ما تعرف اللي يطلع بالبر يخربه. الله راعي الحرشة سايقك. ايش معنات عمتي راعي الحرشة؟ سايقك يعني راعي نخوة وجين. لا ها سايقك انحاش. صب القهوة. صب القهوة. صب القهوة يعني صب القهوة. جيب الدلة. جيب دلة القهوة. الله طيب. تبي زعتر خالد زعتر. أنا بيت السدو. حياك بيت السدو. شنو هو بيت السدو؟ بيت السدو هذه حق البدو. مطارح بدو المطارح الحمر. الله منو كان يسويها بتاريخ الكويت أول؟ بدو يسويها. وين؟ أي صوب عمي؟ سوق واجب. كل واحد كل مكان. سوق الحريم. احمر اعطر عن المعزاء. انت احمر اعطر. قولي ما شاء الله. وشكرا. الله حيو.